وهذا البيت خليه الكم والعلوش. اشوف حبيبتي. الو، ها عمري، شنو؟ ما توافقين بي الا اطرد ابوي من البيت؟ بس هو ابوي، شلون يعني؟ ما اقدر. ها، يلا هسه راح احاكي. يلا عيني. ابويه، انا البنية اللي احبها ما تريد اكون انا بالبيت، وانا احبها وايد اتزوجها، فانت روح شوف لك ديره، روح يم ابنك، روح اطلع بالشارع، يلا بعد ما لك ظل هنا بالبيت مالي. اي ابوي، حقك تطردني، لان انا صوتي نازل نتعلم ناكي على مودك. هاي الاملاك سجلتهم باسم ابوي، ولا خليت لي بيت ولا خليت لي ورث. الله يوفقك ابوي. يلا روح تطلع، يلا. عمو، بس ما رخص لك عمو، اذا بيتكم قريب، انا جوعان، اذا بيها مجال. عمو، بيتنا بعيد وبس هذا ربع. وهذا الحجي والله خطير. ابوي جاي جدي.